لهم وأن تزرعوا الابتسامة على وجوههم. بعد أن فقدوها طيلة عامين ما بين فاقد لأبيه إما شهيد أو أسير أو شريك بسبب الإصابة المارقة الانقلابية، إن أطفال اليمن متلهفون لسماع أصواتكم وهي تهتف من معسكراتكم صباحا ومساء بالروح بالدم نفديك يا يمن. نحلم بأن نرى صنعاء وعدن كالرياض ودبي وشبوة وصعدة كالدوحة والمنامة. أنتم يا قادة الجيش الوطني بجيشكم الذي أضحى قاب قوسين أو أدنى من صنعاء لتحريرها من تلك الشجرة الخبيثة التي اشتدت من الأرض ما لها من قرار. إننا أطفال اليمن نناشدكم ونصرخ بأعلى أصواتنا يا قادة الجيش الوطني، يا جيش قحطان وحمير، يا حضارة سبأ ومعين، اجمعوا كلمتكم على سواء ولا تجعلوا للشيطان نفس يتنفس بينكم، واحذروا من الطابور الخامس إن يزل إلى أسماعكم. يا سيادة رئيس هيئة الأركان العامة، يا سيادة قادة المناطق، يا سيادة قادة الألوية، يا من وهدتم أنفسكم وأولادكم وأموالكم رخيصة من أجل دينكم ووطنكم الغالي، فلن ننسى صنيعكم هذا، لن ننسى مواقفكم المشرفة تجاه دينكم وأرضكم ووطنكم. سنحضر في ذواكرنا محمد المقدشي وناصر الطاهري وعبد الرب الشتاتي وصادق سرحان وهاشم الأحمر ومحسن الداعري وحمد القشيري وجعفر محمد وزيد الحوري وعبد الله دحوان، فلتكن شاهدا يا عبد الشقيس ويا سد مأرب، إن صحراء مأرب وشبوة والجوف وجبال هيلان ونهد ووادي سرواح وقمم جبال تعز والضالع وشواطئ عدن والمكلة قد ارتوت بدماء الشهداء الزكية الطاهرة، فلا تنسوا دماءهم تذهب هدرا ولا تنسوا اليتامى والثقالى وأنين الجرحى. نستلهم من سبتمبر المجيد قول أبو الأحرار الزبيري، بحثت عن هبة أحبوك يا وطني فلم أجد لك إلا قلبي الدامي. ستكون الأيام القادمة بكم أنتم يا قادة الجيش الوطني، إن صدقتم النوايا يا من الجديد يا من خالي من السلالية والمناطقية والعصبية، وطن يسوده الأمن والأمان والعدل والسلام والحب والوئام. بكم يا قادة الجيش الوطني أحلامنا وأحلام كل يوم حر، وهي أن نرى العالم اليمين فقط راية ترفرف وقاية تشرف، نردد من ترفرف عاليا في سماء صنعاء وعدن، راية خفاقة على جبال عيبان وشمسان ورطبان مران، نردد لملء أفواهنا تحت سماء هذا الوطن رفرف عزيزا يا علم، بالروح نفتي وبالدم نروي قائلين لن ترى الدنيا على أرضي وصية. وشكرا.